هذا اللي لابس قناع؟ اي، هذا كان معروف عند العصابات، يسمونه ملك الموت. بس الغريب انه كل الناس كانت تعرف هو ميت، شلون رجع؟ ما حد يعرف. فعلا هذا ملك الموت. تدري بسبب هذا الشخص اهلي كلهم ماتوا؟ هذا على اول القائمة اللي اريد اصفيها. حياة، انت ما عندك عدو درجة ثانية ودرجة ثالثة، كلهم على راس القائمة وكلهم بالدرجة الأولى. بس ما اعرف شلون جاي تفكرين، هذا بالضبط اللي جاي يسمونه خبال. مو انا اللي اختاريت اعدائي، هم اقتحموا حياتي. وطن، هياتها لقيتها، طالعه بسيارة خاصة على منطقة زراعيه، راح ادز لك الموقع. تمام، اعطيني بالمضبوط. وطن، يعني كل هذا اللي سويته ما قدرت تاخذ سلاح بنيه وتلزمها؟ هاي ايش بيك يا معود؟ ليش تريد تقتلني؟ هاي تقول عندي ثار وياك. ثار؟ اي ثار. ها وطن، تسمعني؟ الو يا معود. وطن، تسمعني؟ يا معود رد. بدر، بدر، تسمعني؟ لا يابا، هاي شو مسوي انت؟ باتمان؟ هذا الشغل المعدل. اقول لك هيثم لزمته؟ لا، ما لزمته. شنو، مات؟ لا، اكو وحده مقنعة خطفته، ما اعرف هاي شنو فيلمها، ما ادري منين طلعت لي. وحده؟ منو هاي؟ ما ادري، الوضع ما كان مناسب حتى اتعرف عليه. لقيت لي طريقه انا وطلعت. المهم باوعني، شوف ليها وين راح. بسرعة بسرعه، يلا. تمام، هسه راح اشيك لك. حياة، ايش بيك؟